سلام إخوان، نتمنى كلشي يكون بخير. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتكم، قناة مصطفى بي اس، لاستعداد سوا كونكور تربية بدنية أو كونكور تعليم تخصص تربية بدنية، أو لإقناع معرفة فيما يتعلق ب ليديكاسيون فيزيك اي سبورتيف. المهم مرحبا بكم في حلقة جديدة. بهاد الفيديوهات الأولين اللي دوينا فيهم على مختلف محاور، سوا ليفالياسيون سوا بلانيفيكاسيون سوا الجيستيون. إلا كنتي متفرجتيش راه فيديوهات تلقاهم في لاشين إلا كنتي مهتم، سوا لي بيداغوجي utilisées en EPS. الموضوع ديالنا اليوم هو لا ديداكتيك للأغلبية ديال الناس خلعهم وما عارفينش، رغم أنها سهلة جدا إلا فهمتها. هي محور جد صغير جدا، ولكن أهميته كبيرة، اللي تتعلق بهاد المجال الفرعي الثاني كله. شناهي لا ديداكتيك؟ إلا جينا نوضحوها، هي داكشي اللي تيدير الأستاذ في الدار، والاستعداد أي شيء تيقوم به الأستاذ في الدار، تحضير الحصة أو تحضير المعلومات الحصة، هو تعتبر ديداكتيك. في حين أن لي بيداغوجي اللي دوينا عليهم شحال هادي هما كل ما يتعلق أشياء اللي تيدير الأستاذ في الحصة ديالو، ماشي للاستعداد الحصة. لا ديداكتيك داكشي تدير في الدار، بيداغوجي هو داكشي اللي تدير أثناء الحصة في المدرسة. المهم بداو بتعريفات صغيرة على لا ديداكتيك. هنا بعد ما عطينا واحد الفكرة عليها، بداو بتعريفات صغيرة على لا ديداكتيك. هنا عندي مجموعة ديال التعريفات اللي جمعتهم في هذه الورقة. كاين التعريف أول: لا ديداكتيك c'est une réflexion et proposition sur les méthodologies à mettre en œuvre qui permettent l'appropriation des savoirs. هو مختلف التفكير اللي تيدير الأستاذ. réflexion proposition sur les méthodologies هما الآليات باش permettre l'appropriation du savoir par l'élève، باش l'élève يتمكن من هذاك لو سافوار. كاين بالعربية عاوتاني هو علم التدريس، فهو يتطرق إلى كيفية تدريس مفاهيم مادة، والصعوبات تدرس مفاهيم ديال المادة، الصعوبات اللي تقدر تواجه المتعلم في هذيك المادة، مشاكل التي تعترض في كسبها، وتقسم إلى عام وخاص. كاينة ديداكتيك عامة باش نفهمو، كاينة ديداكتيك عامة اللي تتهم ما تتخصش المادة، اللي مثلا تقدر تستعملها في بزاف ديال المواد. كاينة ديداكتيك خاصة اللي هي اللي تتخص المادة. مثلا ديداكتيك، كاين ديداكتيك مثلا اون بي اس خاص بمادة الرياضة. كاين ديداكتيك في العربية، كاين ديداكتيك فرونسي، هي طريقة التدريس. ديداكتيك هي الطريقة التي تعتمدها باش توصل المعلومة للتلميذ، والاستعداد ديالك اللي تدير في الدار باش توصل المعلومة للتلميذ. كاين تعريف آخر: c'est l'étude de processus d'élaboration, d'acquisition chez l'élève et de transmission chez l'enseignant des savoirs. هو دراسة لآلية كيفاش التلميذ تياخد لانفورماسيون و تيستقبل المعلومة، كيفاش الأستاذ تيترونسمي المعلومة. هنا علاش؟ باش نساهمو في إنجاح العملية التعليمية التعلمية. كاين عاوتاني ديفينيسيون أخرى: لا ديداكتيك سي لا سيونس كي étudie لي فينومين دونسينيومون، تدرس الظواهر ديال التدريس، لي كونديسيون دو ترانسميسيون اللي هما ظروف نقل المعلومة، ترانسميسيون، اي داكيزيسيون باش يستقبل التلميذ، كيفاش يستقبل الآلية ديالو، دي كونيسونس شي لابرونون. كاين تعريف آخر هنا واحد الملاحظة، قالك لا ديداكتيك
كما قلنا قبيله كاينه ديداكتيك عامه وديداكتيك خاصه. الديداكتيك العامه هي اللي تخص تقدر تخص بزاف المواد، ولكن كاينه ديداكتيك خاصه اللي خاصه ماده معينه، حيت ماشي كاع المواد تيدرسوا بنفس الطريقه. كاينه ديداكتيك خاصه، ديداكتيك دو لو بي اس. لا didactique de EPS s'arrête ou commence la didactique de sport. دابا حنا بدينا شنو هي ديداكتيك؟ هي كيفية التدريس، هي الكيفية فهمتي باش بريباري واحد المعلومات باش تدرسهم. لا ديداكتيك لو بي اس هي الطريقة باش الطريق اللي تتبع باش تدرس مثلا لو بي اس. كاينه ديداكتيك دي ابسا اللي هما سبور، هما الرياضات الابسا، هما هادوك الرياضات اللي غنقريو واختي. هادوك الرياضات هي كيف كل رياضة عاوتاني عندها الطريقة باش تدرسها. هادي خاص تكون عندك فكرة باش تبقى شادة. هي كي مثلا قالك ديداكتيك دي زا بي اس، هادشي غندويو عليه من بعد، نقزو هاد حيت غندويو عليه من بعد مجموعة من النقاط. هنا بعد ما عطينا واحد مجموعة من التعريفات سواء بالدارجة أو بالعربية وبالفرونسي، تقدر نتا تكون فاهم، عندك واحد الفكرة في عقلك، وغتاخد واحد ديفينيسيون كوم باغاج عندك، سواء جا تخرجتي ان شاء الله وليتي استاذ، جا مفتش تكون عندك، سواء جلستي مع الاساتذه تكون عندك واحد ديفينيسيون سيونتيفيك، سواء اما انت فاهم الفكره العامه ديال لا ديداكتيك. الداكتيك وداكشي اللي تيدير الاستاذ في الدار قبل ما تيجي لقاعة الدرس، اللي تيخص عملية ديال داكيزيسيون ترانسميسيون عنده، داكيزيسيون إلابوراسيون على التلميذ. بوت شنو هو الهدف ديال لا ديداكتيك؟ هنا غنرجعو للدرس ديالنا. هنا بعد ما عطينا واحد ديفينيسيون لا ديداكتيك، فوالا plan اللي غنمشيو عليه في la didactique هي définition de la didactique, but de la didactique, réorganisation ou le triangle didactique, situation didactique, transposition didactique, variable didactique, gestion didactique, la conversion didactique, la contra-didactique, différence entre la pédagogie et les didactiques. On va terminer par les outils didactiques. هاد المجموعة ديال المحاور نديرو لكم تقريبا في 3 ديال الفيديوهات أو 2. المهم نبداو على بركة الله. أول حاجة غنبداو بها الديفينيسيون اللي هي دوينا عليها قبلا، اللي عطينا التعريفات ديالها فرونسي عربية والدارجة. دابا غندوزو لو بوت دو لا ديداكتيك. Le but de la didactique, c'est élaborer des outils théoriques pour la pratique d'enseignement. هو تخترع ولا élaborer واحد الأدوات باش تمكن نستعملهم في l'enseignement. Optimiser le processus d'apprentissage. سرعة نقل المعلومة. مبقاوش المعلومة اللي غنقلوها مثلا في حصص تولي تنقل في حصة، أو المعلومة تنقل في 3 الحصص اللي ينقل الأستاذ التلميذ في 3 الحصص تولي تنقل مثلا في حصة. علاش؟ حيت عارفين كيفاش غيستقبل التلميذ المعلومة. ديك الساعة حنا عارفين الطريق، ماشي بحال ما عارفش الطريق تضيع الوقت. Fondé sur la pratique pédagogique. Concevoir des contenus d'enseignement cohérents. هي دير واحد الكونتوني اللي هو متلائم مع التلاميذ. كما تنعرفوا شحال هادي كان التعليم تيقولك كان صعيب، باش ما عارفينش ما كانش هاد لا ديداكتيك وما كانش هادشي، ما عارفينش القدرة العقلية ديال التلميذ، ما عارفينش هادي، ما عارفين بزاف ديال الحوايج. مادام مع التطور ولاو عارفين والامور بدات تحسن الحمد لله. هذا ما كان الاخوان، فوالا هذا هو الفيديو. تمنينا الاعجاب ديالكم. الا كنتي اول مره كتفرج فيا
ما تنساش دير ابوني وتفعل الجرس باش يوصلك كل جديد. كان عندك شي تساؤل خليه في كومونتير، ما تنساش خلي شي كلمة زوينة في كومونتير. تندير هاد المجهود باش نبارطاجي معاكم معلومة رغم اني مشغول. اذا ما تبخلوش عليا بجيم وكومونتير ابوني. الا كان شي جروب بارطاجي فيه الفيديو باش تعم الفائدة ان شاء الله. كما تتعرفوا هاد الفورماسيون راه كاين مسكين اللي تيديرها ب500 درهم 400 درهم الشهر. انا كنبارطاجي معاكم هاد المعلومات، داكشي علاش ما تكونوش انانيين وتبخلوا عليا بجيم وكومونتير، شي كومونتير زوين وابوني الا ما كنتيش ابوني. المهم كان هذا هو الفيديو. كان معكم مصطفى from قناتكم قناة مصطفى او بي اس. الى اللقاء في حلقة قادمة ان شاء الله. تشاو.